مرحبا، اهلا وسهلا معكم بارك بيبا يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجه. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه باش توصلوا بالجديد. ما تنساوش انكم ديروا جيم لا فيديو وتشتركوا معنا في القناه باش توصلوا بالفيديوهات الجديده ديال المواد الاخرى، التمارين وما الى ذلك. اذا توقفنا في الفيديو السابق، شفنا لي تريبلوبلاستيك بسيدوسيلومات، شفنا لي نيماتيلماند. دابا غادي نطرقوا لي تريبلوبلاستيك سيلومات. اذا شنو هما سيلومات؟ يعني كي بوسيد ان فري سيلوم. شنو هما ان فري سيلوم؟ il possède دي فري كافيتي، يعني الجسم ديالهم فيه دي كافيتي، فيه مجموعه ديال الفراغات. الوغ il possède ان فري سيلوم. وغادي نشوفوا في هذا الفيديو هذا غنطرقوا لي بروتوستوميان. بروتوستوميان الا بقيتوا عاقلين معايا في اول فيديو شفناه، اول حاجه شفناها في اول فيديو في الانتروديكسيون في المقدمه، شرحت لكم هذه الكلمه ديال بروتوستوميان، وشفنا كلمه بحال الضد ديالها اللي هي ديتيروستوميان. الوغ في هذا الفيديو غنطرقوا لي تريبلوبلاستيك سيلومات، غنشوفوا لي بروتوستوميان. غنشرح لكم كلمه بكلمه. تريبلوبلاستيك بمعنى il y a trois feuillets embryonnaires: l'endoderme, l'ectoderme et le mésoderme. Trois feuillets embryonnaires. في الديفلوبمون embryonnaire l'embryon عنده ثلاثة ديال لي فeuillets: l'ectoderme, l'endoderme والميزوديرم. سيلومات، سيلومات بمعنى فيه دي كافيتي، فيه فراغات. حيوان عنده مجموعة ديال لي كافيتي. بروتوستوميان، لي بروتوستوميان هما او مومون دو ديفلوبمون امبريونير. شفنا في لو ديفلوبمون امبريونير، هادشي غتكونوا قريتو لومبريولوجي في الاس 1. اذا لومبريولوجي ديفلوبمون امبريونير كاين بليزيور ستاد. كاين لو ستاد بلاستولا و لو ستاد غاسترولا. اذا في لو ستاد بلاستولا كيتشكل واحد لو بور، بمعنى كتكون عندنا في الاول مجموعه ديال الخلايا. هاد الخلايا اللي كيشكلوا واحد اللمه، كيوليو بحال الكره. من بعد ملي كتشكلوا هاد الخلايا، مجموعه ديال الخلايا كتدخل لداخل، وملي تدخل هاد الخلايا لداخل كتشكل واحد الفتحه. الا هاد الفتحه هادي عطات لها بوش هو الاول، بمعنى عطات الفم هو الاول، هذيك الفتحه عطات الفم، كنقولوا بانه بروتوستوميان. لانيس الشرج غيتشكل هو الاخر، هنا كنقولوا سي ان اورغانيزم بروتوستوميان. لي زورغانيزم بروتوستوميان هما لي زورغانيزم فاش تيكون له بلاستوبور كيعطي لا بوش. بالنسبه لي زورغانيزم دوتوروستوميان غنشوفهم في الفيديو الجاي في لي فيرتيبري. لي ديتوروستوميان داك لو بلاستوبور اول حاجه كيعطيها لو بلاستوبور في الاستاد بلاستوسيست، لو بلاستوبور غيعطي لانوس. اذا لي بروتوستوميان هما دي زورغانيزم اللي اول حاجه كتشكل فيهم هي لا بوش. اول ديك الفتحه ديال البلاستوبور كتعطي لا بوش. هادو هما لي بروتوستوميان. الوغ في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي زورغانيزم تريبلوبلاستيك سيلومات بروتوستوميان. الوغ لي بروتوستوميان ils possèdent un vrai xylome, عندهم des vraies cavités. Le blastopore de la gastrula dans la bouche. إذا لو بلاستوبور في الوسط غاستريلا بطبيعة الحال، ملي كتوقع لا غاستريلاسيون. لا غاستريلاسيون هي فاش كيدخلوا لي سيلول ديال ليكتوديرم كيدخلوا لداخل وكيشكلوا واحد لو تيب ديجيستيف، وكيكون عنده واحد الفتحة. هذيك الفتحة إلا عطات لا بوش كتسمى بروتوستوميان. الوغ لو بروتوستوميان سي ملي كتعطي لو بلاستوبور il donne la bouche. هادو هما لي بروتوستوميان. الوغ هاد لي بروتوستوميان لي زورغانيزم تريبلوبلاستيك سيلومات بروتوستوميان عندنا ثلاثه ديال لي جروب: لي زانيليد، لي موليسك و لي زارثروبود. اذا لي زارثروبود هما كاع الحيوانات بحال الحشرات داخلين في لي زارثروبود اللي عندهم رجلين وعندهم الشكل ديالهم، غادي نشوفوهم. لي موليسك اللي هما الرخويات وفيهم الصدفيات، لي موليسك. و لي زانيليد، دايرين بحال الديدان، الشكل ديالهم بحال الديدان لي زانيليد. اي كيلكو دوطخ بتي امبرونشمون غادي نشوفوهم. اذا ولكن او برينسيبال كاين لي زانيليد، لي موليسك و لي زارثروبود. الوغ شفنا بان ملي كتكون لا سيميتري بيلاتيرال
la symétrie bilatérale, l'apparition de la symétrie bilatérale. ملي كنقول لا سيمتري بيلاتيرال بمعنى لورغانيزم عنده الراس وعنده الذيل، يعني عنده واحد البلان دو سيمتري. يمكن الحيوان عنده واحد متماثل، يمكن نتلاقاو فيه واحد الجهه ديال التماثل من الراس، بحال مثلا الانسان الا خديناه قسمنا على النص غيبان لينا بانه متماثل في الجواه بجوج، كنقولوا بانها بيلاتيرال. هذه هي بيلاتيرال، لورغانيزم عنده واحد لا سيمتري بيلاتيرال. الوغ في هذا ملي كتكون عندنا لورغانيزم سيمتري بيلاتيرال، يا اما تيكون بروتوستوميان الا كان تريبلو بلاستيك، يا اما تيكون تريبلو بلاستيك بروتوستوميان، ولا ديتوروستوميان. بروتوستوميان ملي تيكون عندنا ديك الفتحه ديال بلاستوبور كتعطي لا بوش، كنقولوا بانه بروتوستوميان. وفي لي بروتوستوميان عندنا لي لوفو تروكوزوا، لي لوفو تروكوزوا، لوفو تروكوزوا. غادي نشوفوا شنو هي لوفو تروكوزوا. لي لوفوتروكوزوا فيهم لي موليسك، لي زانيليد، لي بلاتيلمنت، هما اللي غادي نشوفوا حنايا، هما اللي غادي نشوفوا هنايا. بالنسبه لي نيماتود و لي زارثروبود حتى هما غادي نطرقوا ليهم. سو سون دي بروتوستوميان داخلين في واحد لومبروشمون ولا واحد الجروب كيتسمى لي ايس دي زوا، غادي نتطرقوا لهم كل واحد بوحدو. كان لي لوفوتروكوزوا وكان لي اس دي زوا. اذا غادي هاد السميات هادو بلا ما يدوخوكم، اللي خصكم تعرفوا دابا هو كاين بروتوستوميان و ديتوروستوميان. لي ديتوروستوميان هما لي فيرتيبري، اذا هما لي كوردي. غادي نشوف لي كوردي ولا لي ايروكوردي ولي زيمي كوردي، كاع اللي عنده شويه ديال العمود فقري راه تيكون ديتوروستوميان، بمعنى اول حاجه كتشكل في البلاستوبور كيعطي لانوس ولا بوش كيتشكل هو الاخر. الوغ شي لي بيلاتيريا لي بيلاتيرال كاين لي بيلاتيرال اسيلومات ما عندهمش سيلوم، شفنا لي بلاتينمنت. وكاين لي بسيدوسيلومات اللي هما لي نيماتيلمنت. وكاين لي زورغانيزم بيلاتيرال سيلومات، كاين لي او لي فغي اللي عندهم دي فغي سيلوم، لي فغي سيلوم اللي هما لي بروتوستوميان ولا ديتوروستوميان. يعني لي بروتوستوميان فيهم لي موليسك، لي زارثروبود و لي زانيليد. لي ديتوروستوميان، ديتيروستوميان سيتادير لو بلاستوبور il va donner l'anus. هنا كنتحدثوا على لي كورداتا، ايميكورداتا، لي كوردي، لي زيميكوردي اي لي زيكنوديرم. راه غادي نطرقوا لهاد لي زورغانيزم هادو لي زيكنوديرم، كل وحدين غادي نطرقوا عليهم. اذا هذا كلاسيفيكاسيون تراديسيونيل، اذا هذه كلاسيفيكاسيون اللي هي تقليديه، ماشي كلاسيفيكاسيون فيلوجينيتيك، سيتي كلاسيفيكاسيون تراديسيونيل. الوغ هذا الشجره، الشجره تقليديه ديال كلاسيفيكاسيون ديال كاين بزاف ديال لي زورغانيزم بطبيعه الحال في هذه الشجره هذه فيها دي زيكنوديرم ايتترا لي لوفوفور ايتترا. الوغ بالنسبه لومبروشمون دي زانيليد، اذا دابا نطرقوا لومبروشمون دي زانيليد. اذا كنهضروا على لي ميتازوير تريبلوبلاستيك سيلومات كما قلنا بروتوستوميان. اول حاجه لومبرونشمون دي زانيليد. الوغ بالنسبه لي زانيليد هاد لومبرونشمون هذا تريبلوبلاستيك. اذا تريبلوبلاستيك بمعنى عنده 3 ديال لي في امبريونير، عنده لوندوديرم، الميكتوديرم والميزوديرم. والسيلومات، سيلومات بمعنى عنده دي فري كافيتي. لو كور ديالو ميتاميريزي اسيمتري بيلاتيرال. ميتاميريزي، ركزوا لي على هاد ميتاميريزي، اول مره كنشوفوها. قبل كنا كنقولوا لو كور نو ميتاميريزي، دابا كتبان لينا لا ميتاميريزاسيون عند لي زانيليد. لي زانيليد ميتاميريزي. شنو هو كور ميتاميريزي؟ الشكل ديال الدود. لي ميتامير هو ديال الدود. كي داير الشكل ديال الدود؟ هو الشكل اللي خدينا الجسم ديال الدود كيبان لينا مقسم فيه بحال الكيسان، بحال درتي كاس وسط كاس وسط كاس وسط كاس وسط كاس، كيبان لك بانه كاينين دي سيغمونتي. لو كور اي سيغمونتي، الجسم ديالهم فيه مفرق. هذوك التفريقات اللي كاينين في الجسم هذيك هي الميتاميريزي. لو كور اي ميتاميريزي، والشكل ديالو سيمتري بيلاتيرال. غادي نطرقوا لهاد الميتاميريزي مزيان. وعندهم دو كوش مسكولير اكسترن، عندهم لا اكسترن سيركولير انترن لونجيتيدينال، بمعنى عنده جوج ديال طبقات ديال اللحم، واحد الطبقه ديال عضليه خارجيه دائريه، وحده لونجيتيدينال كاينه لداخل.
وعندهم دي سوا كيتينوز. اذا عقلوا على هاد لي سوا هما دايرين بحال رجلين صغيورين، دي سوا دايرين بحال لي طونطاكيل كيتسماو لي سوا. وهاد لي سوا هما اللي غادي يحددوا لينا لي زانيليد. لا كلاسيفيكاسيون ديال لي زانيليد كاينين شي وحدين فيهم لي سوا، كاينين شي وحدين ما فيهمش. غادي نطرقوا هذا هو اللي غيكلاسيفيي لي زانيليد على حسب لا بريزونس دي سوا ولا بوزيسيون ديالهم وكيفاش دايرين. الوغ لي سوا كيتينوز اذا عندهم دي سوا، اذا عندهم بحال الرجلين، هما دايرين بحال الرجلين كيتسماو لي سوا، ولكن هما ماشي رجلين غير تيتسماو لي سوا، يعني خارجين فيهم. غادي نشوفوهم حتى هما بالضبط. وهاد لي سوا بارفوا ابسون. اذا علاش بارفوا ابسون؟ هما اللي غيخليو لينا لا كلاسيفيكاسيون على حسب لا بريزونس دي سوا. غادي نشوفو لي بوليكيت، لي زاكيت، لي زوليغوكيت. هادشي غادي نشوفوه عند لي زانيليت، كلاسيفيكاسيون ديال لي زانيليت. الوغ بالنسبه للسيستيم سيركولاتوار فيرمي افيك كور، ركزوا عليها اول مره. اذا الى تبعتوا معايا من الاول حتى لدابا، ملي وصلنا لو تروازيام فيي امبريونير ولاو كيبانوا عندنا الاعضاء اللي فيها التجاويف، ولا ولينا كنهضروا على لي زورغانيزم سيلومات، ولا كيبان عندنا القلب. سيستيم سيركولاتوار فيرمي افيك كور. القلب كي داير؟ هو عباره عن عضله مجوفه فيها التجويفه. هذيك التجويفه هذاك هو لوسيلوم، سيتادير هادو سون دي زورغانيزم سيلومات، عندهم اعضاء فارغه من الداخل فيها تجاويف. اذا هذا عندهم لو كور، عندهم القلب. اذا الكور كما كنعرفوا القلب خاوي من الداخل، هذاك الخوا داك لو فيد ملي من الداخل هذيك هي لا كافيتي، هذيك لا كافيتي كتسمى السيلوم. اذا هذا سي ان اورغانيزم سيلومات، هنا عنده القلب. سي ان سيستيم سيركولاتوار فيرمي دين كور، بما انه سيلومات راه عنده القلب، عنده تجاويف، عنده اعضاء فيها تجاويف. كذلك عنده لو تيب ديجيستيف، جهاز هضمي نو ميتاميريزي. الجهاز الهضمي تيكون كونتيني. اذا الحيوان ميتاميريزي هو مفرق، ولكن الجهاز الهضمي دايز بيناتهم، دايز ما بين دوك التفريقات. غادي نشوفوه بالديتاي الا بانوا لي هنا التصاور. ان كور ميتاميريزي، اذا ها هو لو كور ميتاميريزي. اذا كما كنشوفوا لو كور مفرق، ها هو شتو. اذا لو كور ميتاميريزي الجسم ديالهم فيه دي ميتامير، ها هما دوائر. هاد الدوائر هادو كيبانوا لكم هنا ميتامير، وكما كتشوفوا كل ميتامير فيه دي سوا خارجين منه. ها هما هادشي هذا اللي كيبان لكم هنا، هاد الرجيلات هادو كيتسموا لي سوا. اذا هذا كور ميتاميريزي. وإلا شفنا لو تيب ديجيستيف نو ميتاميريزي. شنو هي نو ميتاميريزي؟ اذا هذا لو كور الحيوان ميتاميريزي. اذا غادي نرجعوا هادشي بالضبط غادي نشوفوه بالضبط. انا دابا غير كنشرح. اذا ميتاميريزي، اذا كما كنشوفوا هذا ميتاميريزي. اذا كما كتشوفوا الجسم ديالو داير بحال درنا كاس وسط كاس، كما كتشوفوا كما الشكل ديالو كنقولوا بانه ميتاميريزي، دودي الشكل، يعني عنده كل دي ميتامير، لي سيستيم ميتامير كما كتشوفوا هنا ميتامير. ولكن لو تيب ديجيستيف ها هو لو تيب ديجيستيف نو ميتاميريزي. شنو هي نو ميتاميريزي؟ هي ان لو تيب ديجيستيف كونتوني متصل. الحيوان يا اما تيكون متصل يا اما تيكون ميتاميريزي. هذا هو ميتاميريزي، ولكن لو تيب ديجيستيف كيجمع الحيوان كاملو، كيتسمى هذا لو تيب ديجيستيف نو ميتاميريزي كونتوني. Alors, le type digestif non métamérisé. Alors, le type digestif non métamérisé. Donc, là, le type digestif non métamérisé. Système excréteur amétanéphrédé chez l'adulte. إذا بالنسبة سيستيم اكسكريتور، الجهاز الإخراجي اللي كيخرج الفضلات، كنا إلا عقلتوا معايا كنا كنهضروا على بروتونيفريدي. دابا كنهضروا على ميتا نيفريدي بمعنى ميتاميريزي، بمعنى كل بارتي عندها كتخرج الفضلات ديالها بوحدها. كل ميتامير كيخرج الفضلات ديالو بوحدو. كنقولوا بان سيستيم اكسكريتور الفضلات كيخرجوا عن طريق لي ميتامير. اذا كل ميتامير، كل جزء، كل طرف من دوك الطرفات اللي شفنا ديال هذا الحيوان كما كنشوفوا هنا، ها هو سيغمونتي كما كنشوفوا مفرق فيه دي ميتامير. هاد الخطوط هادو اللي كنشوفوا ها هما كما كتشوفوا الحيوان مخطط. علاش مخطط؟ لانه مفرق
وبما انه مفرق كنهضروا على كل وحده من هذا الحيوان، كل يونيتي من هذا الخطوط الى عزلنا وحده كنتلاقاو بان فيها واحد البور كيخرج الفضلات. هذاك البور وبالتالي كنقولوا بان السيستيم اكسكريتور، الجهاز الاخراجي عند الحيوان، ميتا نيفري. بما انه هو ميتاميغيزي، عنده دي ميتاميغ، اذا كما كنشوفوا لي ميتاميغ ها هما، عنده لي ميتاميغ، السيستيم ديالو ميتاميغيزي. اذا الجهاز الاخراجي حتى هو في كل بلاصه كيخرج الفضلات، في كل نقطه كتخرج الفضلات ديال راسها. ولكن الجهاز الهضمي لو تيب ديجيستيف اي كونتوني، لو تيب ديجيستيف اي كونتوني، كنقولوا بانه كونتوني. الوغ سيستيم اكسكريتور اميتانيفريدي، سيستيم اكسكريتور فيه دي نفخيدي، نفخيدي هما لي بور اللي كيخرجوا الفضلات. ميتا نفخيدي يعني كل ميتاميغ عنده دي نفخيدي ديالو. سيستيم نيرفو، اذا الجهاز العصبي، اذا ركزوا معايا هنا، سيستيم نيرفو فونترال، سيستيم نيرفو فونترال كاين في الكرش. الجهاز العصبي كاين في الجهه ديال الكرش، سيستيم نيرفو فونترال فورمي دون دوبل شين غونغليونير اي دو غونغليون سيريبرويد. اذا دوبل شين غونغليونير اي غونغليون سيريبرويد هذه ماشي شي حاجه جديده، كاينه كاع عند هذوك اللي شفنا قبل. لا reproduction asexuée chez les polykétes et les oligokétes. إذا هذا في الكلاسيفيكاسيون كاين لي زوليغوكيت، لي بوليكيت اي لي زاكيت، غادي نشوفوهم. بالنسبه للتزاوج لا reproduction asexuée كيكون عند لي بوليكيت او اوليغوكيت. اذا reproduction asexuée بدون امشاج، اذا تزاوج لا جنسي، اذا توالد لا جنسي chez les polykétes et les oligokétes. وبالنسبة لا reproduction sexuée كتكون عندهم كاملين، لا reproduction sexuée عندهم كاملين، كلشي كيدير reproduction sexuée. غير هو les polykétes sont gonochoriques و les oligokétes ce sont hermaphrodites. بمعنى les polykétes organismes، les polykétes هادو كنتلاقاو بأن المال و femelle مفرقين. polykétes كنقولوا gonochorique بمعنى لو مال الفيميل مفرقين، الراجل الحيوان الذكر بوحدو، الحيوان الانثى بوحدها. وبالنسبه لي زيلو اوليغوكيت و لي زاكيت هادو اغمافروديت بمعنى خنثى. ديفلوبمون جينيرالمون انديريكت افيك اون لارف تروكوفور. اذا ركزوا على لا لارف تروكوفور، هادو دي زورغانيزم كي بوسيد لا لارف تروكوفور. لا لارف تروكوفور كتكون عندهم، كتكون هاد لا لارف تروكوفور هي سيتي لارف اكواتيك، كتكون في الماء. هي باش كيبدا لانيمال، لوف ملي كتنوض كتعطي البيضه، ملي كتفقس كتعطي اون لارف كتسمى لارف تروكوفور. مي بعد لا لارف تروكوفور جينيرالمون الديفلوبمون تيكون انديريكت. شنو هي ديفلوبمون انديريكت؟ بمعنى لا لارف ديك اليرقه ما كتشبهش الحيوان ملي كيكون بالغ. لانيمال ادولت ne ressemble pas la larve. هذا هو développement indirect. développement indirect في البيولوجي انيمال développement indirect ملي تيكون عندنا الانيمال الحيوان ملي تيكون يرقه ولا شرنقه ما كتشبهش الحيوان البالغ لادولت. اذا في لو ستاد دي ديفلوبمون الاولى، في لي بروميي ستاد دو ديفلوبمون، هاد لانيمال هذا انو راسومبل با على لادولت، هذا كيتسمى ديفلوبمون انديريكت. ديفلوبمون ديريكت هو ملي تيكون عندنا بحال كما شفنا بحال بنادم الجنين، هو ملي كيكون صغير هو فاش تيكون كبير، نفس الشكل نفس الملامح ما كيتبدلش، هذا كنقولوا ديفلوبمون ديريكت. والديفلوبمون انديريكت هو اللي تيكون عند لي زورغانيزم ملي تيكون لا لاغف اليرقه ما كتشبهش الحيوان اللي تيكون بالغ. الوغ بالنسبه لومبرونشمون ديال لي زانيليد، في هاد لومبرونشمون هذا ديال لي زانيليد عندنا دو لومبرونشمون دي زانيليد، لان هنا وصلنا هنا. الوغ في لومبرونشمون دي زانيليد il y a 3 كلاس، كاين 3 ديال لي كلاس. لا كلاس ديال لي بوليكيتا، اذا بوليكيتا ولا لي بوليكيت. لا كلاس دي اوليغوكيتا ولا لي زوليغوكيت. و لا كلاس ديال لي زيريديني، اذا لا كلاس دي زيريديني اذا كتسمى ايريديني ولا كتسمى هي لي زاكيت، غادي نشوفوها.
اكت ولا ايريديني بحال. الوغ بالنسبه لي بولي كيت، شنو هي كيت؟ لي كيت هما دي سيغمون دي بارابود. اذا لي بولي كيت بورت سور شاك سيغمون دي بارابود، يعني كتشبه لي بوليكيت هما الحيوانات، هما عباره عن حيوانات. ها هما لي بوليكيت، نشوفوا التصاور ديال لي بوليكيت. ها هو البوليكيت، هذا بوليكيت عنده بزاف ديال الرجلين، تسمى البوليكيت، عنده دي بارابود. ها هما كما كنشوفوا الحيوان في كل ميتامير كاين جوج ديال لي بارابود. اذا ها هو ميتامير. اذا هنا بانوا لينا في هنا كاين عندنا 3 ديال لي ميتامير، 4 ديال العينين. ركزوا على هاد 4 ديال العينين، 4 ديال لي زيو. الا ما كانوش 8 راه غادي نفيريفيو. اذا عندهم لو نومبر ديال لي زيو غادي نشوفوا. انا ما عقلتش واقيلا 8 ولا 4، غادي دابا غادي نشوفوا نفيريفيو. الوغ عندهم 4 ديال العينين. حنا دابا اللي كيبان لينا هنا 4 ديال العينين، وعندهم دي طونتاكول، وعندهم لي ميتامير 3 ديال لي ميتامير كما كنشوفوا هنايا. 3 ديال لي ميتامير. الحيوان كما كتشوفوا فيه بزاف ديال لي ميتامير، كيتسمى ميتامير، الشكل ديالو دودي. هاد لي ميتامير كل ميتامير فيه دي بارابود، وفي كل بارابود كاين لي سوا. دابا انتبهوا معايا، كل بارابود، كل رجل بحال الرجل، كتشبه الرجل، بارابود فيها دي سوا. لي سوا هادو كيتسموا لي بوليكيت. لي بوليكيت هو لورغانيزم فيه لي سوا. لي اوليغوكيت ما فيهش لي سوا وفيه لي بارابود. لي زوليغوكيت عندهم لي بارابود وما عندهمش لي سوا. لي زاكيت ما عندهم لي بارابود وما عندهمش لي سوا. هذا هو الفرق بيناتهم. نعاودو غير بشويه عليكم. كاين تاع لي ميتامير، في كل ميتامير كاين دي بارابود اللي هما رجلين بحال الرجيلات، وفي كل بارابود كيلصقوا دي سوا بحال الزغب. هاد لي سوا كاينين فقط عند واحد لا كلاس اللي هي لي بوليكيت. لي بوليكيت ها هما لي بوليكيت. ils possèdent des parapodes, des extensions tegmentaires latérales locomotrices كتسمح بالحركة locomotrice, ou sont implantés des soies ملصقين فيها des soies chitineuses. Ils sont presque toutes marins et le sexe sont séparés. إذا les polykétes ذكر ونتوى مفرقين. إذا الحيوان تتلاقاه يا إما ذكر يا إما نتوى. إذا هادو كيتسموا les polykétes. L'exemple traditionnel pour l'étude des polykétes est le genre ديال les néris. إذا النيريس هذا هو لو جونغ المعروف، لو جونغ نيريس. Dans les néris, elle mesure environ 10 cm et vit dans la zone littorale. Le corps présente 3 régions: la tête, le tronc et le pégidium. إذا الحيوان هذا ديال لو نيريس عنده لا تيت، الراس. إذا بالنسبة لا تيت، بالنسبة عنده 4 ديال العينين. إذا 4 ديال العينين في لا تيت، عنده 4 ديال العينين. Il porte les principaux organes sensoriels. عنده لا بوش وعنده لي زورغان سونسوريال ديال الحاسه. عنده لا بوش. il construit de deux parties. عنده جوج ديال لي بارتي لا تيت. كاين لو بروتوستوميوم. اذا الجزء البروتوستوميوم اللي فيه الفم اي دو فورم تريونغولير، الشكل ديالو مثلثي. il porte deux paires des yeux. deux paires جوج ديال لي بير. ملي كنقول بير هي جوج، هي زوج. دو بير زوج ديال الازواج، بمعنى 4 ديال العينين. دو بير ديزيو. اذا عنده 4 ديال العينين سامبل. اي اون بير دونتين فيليفورم à l'extrémité. وعنده اون بير دونتين، عنده جوج ديال لي زونتين فيليفورم. ventralement et latéralement deux palpes renflées insérées près de la bouche avec un bouton rétractile terminal. عنده des antennes et palpes sont des organes tactiles et gustatifs. إذا عنده les antennes كيحسس بهم في الظلام، des antennes et des tactiles. Il ne présente pas d'ocellum. إذا بالنسبة لهاد لابارتي ديال لا تيت ما فيهاش l'ocellum. Ce ne sont pas
un vrai segment. يعني هذا la tête ماشي شي جزء ديال الحيوان نيت معروف. إذا la tête ne possède pas un vrai cylindre بمعنى ما فيهش دي كافيتي. بالنسبة le préstomium إذا le péristomium porte ventralement la bouche. إذا الجزء واحد le péristolium واحد البلاصة سميتها le péristolium. Il porte la bouche et latéralement 4 paires ديال les serres tentaculaires. Expansion latérale à fonction sensorielle. إذا عنده دي تونتاكول الدور ديالهم هو تتحسس بهم fonction sensorielle. Les segments suivants ne portent que deux paires ديال les serres. Le péristomium résulterait de la fusion de deux métamères. Il porte un autre organe nissule et fonction olfactive. إذا هذا الشيء معقد شوية. هذا الطريقة باش تشكل هذا لو بيريستوميوم هو أن جوج ديال لي ميتامير واحد دخل في واحد يعني في الديفلوبمون امبريونير. بالنسبة لو فارynx المارئ peut se projeter à l'extérieur sous forme d'une trompe terminée par deux mâchoires cornées. إذا عنده جوج ديال لي مâchoires. لا مâchoire هو الفك. إذا عنده جوج ديال عنده فكين. إذا الفارynx كيمتد الجوج ديال الفكين كينتهي بجوج ديال الفكين عنده فكين. Elle présente dorsalement et latéralement de petits épaississements chitineux appelés الباراغنات. إذا تسموا لي باراغنات. عنده جوج ديال لي زيبيسيسمون كيتينو. إذا كيتينو دايرين بحال الشوك كيتسموا لي باراغنات. L'augmentation de la pression du liquide fait se divaginer la trompe qui rentre d'elle-même quand la contraction cesse. Alors هذا هو الشكل ديال لي بوليكيت. إذا البوليكيت كنقولوا بوليكيت هذا هو البوليكيت. إذا البوليكيت كما كنشوفوا الشكل ديالو إذا كما كنشوفوا كاين واحد الجزء اللي عبارة عن مثلث ها هو وفيه جوج ديال لي زونتين خارجين وكاين واحد آخر خارج في الجناب. قلنا بأنه عبارة عن جوج ديال لي ميتامير مجموعين وعندو 4 ديال العينين 4 ديال لي زيو. هادشي كلشي راه كيتحط في الفرد وفي ليكزامان 4 ديال لي زيو وعندو 3 ديال لي ميتامير. وفي كل ميتامير كاين جوج ديال لي بارابود وفي كل بارابود كاينين دي سوا. هادو هما لي بوليكيت. اذا الشكل ديالو ميتاميريزي. بطبيعة الحال عنده لا بوش وفي لا بوش كاين لا ماشوار ولا بوش بليس الماشوار كيتسمى لو ترومب ايتترا. اذا هذا اكزومبل. هذه صورة حقيقية ديال الحيوان. اذا ها هي. اذا كما كنشوفوا كاينه البارتي اللي كتشبه المثلث لتحت كاين هاد البارتي اللي فيها الاندماج ديال جوج ديال لي ميتامير. Alors ça c'est pour les polychètes. إذا نفس الشيء ها هو هادي لابارتي ديال لا تيت ديال البوليكيت. حنا مازالين في لا تيت. الوغ بالنسبة لو ترونك أو العنق ولا كيتسمى سوما هذا عبارة واحد السيغمون كيتعاود كومبوزي دو نومبرو ميتامير. إذا واحد الجزء كيتعاود كيتسمى الميتامير. بلو بتي à l'extrémité postérieure où il se forme successivement tant que l'animal grandit. Il se trouve donc une zone de prolifération. إذا هاد لي ميتامير في الأول تيكونوا صغار وباش ما كنمشيو للوسط ديال الحيوان كيكبروا. Chaque métamère porte latéralement une paire d'expansion de la paroi de corps, les parapodes à rôle locomoteur. كل ميتامير عنده جوج ديال في كل ميتامير كنتلاقاو جوج ديال لي جوج باش كيتحرك. هذا الميتامير كيتحرك بجوج ديال الرجلين كيتسموا لي بارابود. chaque métamère possède deux parapodes. Dan, هذا في لو ترونك. Alors les parapodes sont constitués de deux rames. إذا البارابود فيه جوج ديال لي رام. كاين واحد البلاصة كتسمى لو نوتوبود. هذاك لو نوتوبود هي المنطقة الدورسال ديال الظهر ديال داك البارابود كيتسمى نوتوبود. comporte un mamelon سيتيجير كي بورت لي سوا. إذا هو اللي فيه لي سوا. إذا لي سوا كاينين في لو بارتي دورسال. Ce dernier est encadré par deux languettes parapoïdes. وكاين لو نوروبود. لو نوروبود هو كاين في لا بارتي فونترال هي لا رام فونترال. Cette rame est constituée d'un mamelon plus développé que la précédente. On a ainsi une languette parapoïdale ventrale. Le neuropode va porter un cerf ventral. Les rames sont soutenues par un acicule.
اذا اللي كيهمنا هنا هو ان لي سوا كاينين في لابارتي دورسال ديال البارابود. اذا هاد لي سوا هادو هما البارابود. كما كتشوفوا البارابود، في هاد البارابود هاد الرجيلات هادو فيه لي سوا، راه هما كاينين بالكحل، دوك الخطوط اللي خارجين فيه دوك لي سوا كاينين في لابارتي دورسال. الوغ كاين لابارتي الاخرى ديال الحيوان كتسمى لو بيجيديوم. الوغ لو بيجيديوم il porte un anus، اذا فيه لانيس. البيجيديوم il porte l'anus fonction terminale، اذا هو اللي كاين في الاخير هو لا فان ديال لو تيب ديجيستيف. اي دو غروند سير كودو، اذا عنده جوج ديال لي سير كودو. اذا كما كنشوفوا دايرين بحال لي زونتين لي سير كودو، كاينين في لابارتي بوستيريور ديال نيريس. اذا عقلوا هاد لي نيريس راه كيتحطوا في الفرد لي نيريس، يعني عنده في لابارتي تيرمينال ديالو دايرين بحال لي زونتين كيتسموا لي سير كودو. سي اون افون دو بيجيديوم كو لو نوفو ميتامير سوفرا. اذا في هاد لابارتي هادي افون لو بيجيديوم، قبل لو بيجيديوم فاش كيتشكل لو نوفو ميتامير. الوغ هذا فيما يتعلق بلي بوليكيت. اذا هنا كيبان لينا لو تيب ديجيستيف كونتوني، كيبان لينا لو سيستيم سيركولاتوار ديال الدم. اذا لو سيستيم سيركولاتوار ميتاميريزي، اذا سيستيم سيركولاتوار ميتاميريزي. اذا في كل ميتامير عنده سيستيم سيركولاتوار ديالو، والتنفس غالبا راه كيتم لا ريسبيراسيون ابارتير ديال لي ميتامير. وبالنسبه لو تيب ديجيستيف نون ميتاميريزي، الجهاز الهضمي تيكون نون ميتاميريزي كيدوز فيهم كاملين. كاين لا بوش في لابارتي تيرمينال كان لانوس. و لو سيستيم نيرفو هو سيستيم نيرفو فونترال. اذا كما كنشوفوا في لاطيت كاين دي غلونغليون سيريبرويد، والجهاز العصبي دايز في الكرش ديال الحيوان. اذا دو لابارتي فونترال. اذا هذا قلنا بانه انيليد بوليكيت. اذا لا كلاس دي بوليكيت لون برونشمون دي زانيليد، وهذا ليسبيس هادي النيريس. هذا السيستيم نيرفو ديالو بطبيعة الحال اذا فيه دي غونغليون، فيه دي كوردون، دي غونغليون بارابويدال ايتترا. سيستيم نيرفو فونترال. بالنسبه لا ريبرودكسيون ديالو قلنا بانه لو سيكس بالنسبه للمال و الفيميل مفرقين، الذكر والانثى مفرقين. الوغ لا فيكونداسيون اي اكسترن، التزاوج كيدار على برا. لا فيكونداسيون الاخصاب كيدار على برا. لا ماجوريتي اي اوفيبار مي il existe quelques formes vivipares. La maturité sexuelle s'accompagne de modifications morphologiques et comportementales. C'est l'épitokie. Elle entraîne de modifications surtout dans le segment postérieur où sont stockés les gamètes. إذا هادشي باين راه قريتوه في لا ريبرودكسيون سيكسيير، قريتوه في اس 1 ديال فيفيبار و ايفيبار ايتترا. Alors بالنسبة للبيتوكي ديال الحيوان il se traduit par l'apparition de couleurs vives variantes de vert au violacé chez la femelle alors que les mâles sont blanchâtres. إذا بالنسبة les femelles تيكونوا vertes. Alors l'apparition vert ou la violet chez le femelle, alors les mâles تيكونوا blanchâtres. En coloration sont dues à l'accumulation des produits génitaux visibles par transparence au travers des pigments. اذا لي بيتوكي اذا كيف الطريقه ديال هاد الحيوانات هادو كيتميزوا بلي بيتوكي، كاين نميزوا ما بين الذكر والانثى عن طريق الالوان. Alors la modification des organes sensoriels, hypertrophie des yeux, réduction des tentacules et flexion ventrale des palpes et des tentacules. إذا les organes sensoriels الحواس. إذا هنا كيبان بأن الحيوان الظهر عنده مجموعة ديال تطوروا شوية ديال الحواس، ولاو كيبانوا العينين. ما كناش كنهضروا على ليزيو قبل، إذا هنا ولينا كنهضروا على شوية سيفاليزاسيون. الراس ولاو فيه العينين. La réduction des tentacules, les tentacules نقصوا et la flexion ventrale des palpes et des tentacules. كذلك la transformation des parapodes traduisent une adaptation à la vie pélagique. إذا هنا ولات كيبان لنا الحيوان ولا كيتمشى شوية برجليه. إذا هنا ولات كتبان عندنا أنه بداو لا كاركتير ديال أن الحيوان يتحرك، هذا كاركتير جديد.
la remaniement de la musculature, l'histolyse ou différenciation de la musculature pariétale, circulaire et longitudinale, hypertrophie des muscles paraploïdaux, sévère particules riches en glycogène. إذا هادو كلهم ce sont des caractères nouveaux اللي كيبانوا عند لي تريبلوبلاستيك سيلومات اللي كيبانوا هنا. الوغ بالنسبه للهيستولوجي ديال لو تيب ديجيستيف حتى هي كيبان بان لو تيب ديجيستيف راه تقريبا راه كامل. لا موديفيكاسيون ايتولوجيك، اذا ايتولوجي هي لو كومبورتمون، اذا السلوك ديال الحيوان. لي زانديفيدي ايبيتوك باس دين سيدونتير ا ان في بيلاجيك، اذا هنا ولا عندنا الحيوان كيولي بيلاجيك. اذا راه شفنا شنو هي بيلاجيك، بلانكتونيك، بانتيك، راه شفناهم شرحناهم في الفيديو، شرحناهم في الفيديوهات الاولى. طرقنا شنو هي بيلاجيك، بانتيك، بلانكتونيك. الوغ هنا ولا عندنا الحيوان ولا بيلاجيك، اذا بيلاجيك بمعنى ولا كيتمشى، يمكن ليه يتمشى على الصخور، يمكن ليه يتمشى في الارض، هذا كيتسمى بيلاجيك، لورغانيزم ولا بيلاجيك. Cette activité locomotrice liée à la reproduction se manifeste au cours d'essaimages sauvons-massifs qui se produisent à un rythme rigoureux à rapporter au calendrier des différentes phases lunaires. إذا هذا يعني التزاوج ولا مرتبط ب différentes phases على حسب القمر، على حسب التحرك ديال المياه وما إلى ذلك. الوغ بالنسبة لهاد ليبيتوكي et sous l'action de facteurs hormonaux. إذا هاد ليبيتوكي يعني التغير ديال الألوان ديال المال للفيميل مرتبطة بالهرمونات. En effet, l'ablation des ganglions cérébroïdes entraîne une maturité sexuelle prématurée. Donc, le cerveau exerce une inhibition sur la maturité. L'activité inhibitrice du cerveau décroît au fur et à mesure de vieillissement des individus pour devenir nuls au moment de l'épitoquée. Il semble que la lumière joue un rôle important dans le contrôle de l'activité du système neurosécréteur. La reproduction a lieu entre le premier et le dernier quartier de la lune. إذا هنا كيبان بأن التزاوج عند هاد الحيوانات كتأثر عليه الضوء، كيأثر عليه الوجود ديال القمر والضوء. وبطبيعة الحال هاد ليبيتوكي الدور ديالها هو هاد الحيوانات هذا كيبان عنده هاد التزاوج تيتأثر بالضوء، وكيبان ملي تيكون في الايام ديال لو ديغني كارتي، يعني في الربع الاخير ديال القمر. اذا هذا بالنسبه للايتولوجي، هذا سيونس دو كومبورتمون. بالنسبه اللي دار فيكم انفيرونمون قرا ليتولوجي راه غادي يشرح هذا الشيء. هذا دي سوسون هادو غير زياده، كما كنقولوا خضره فوق الطعام. الوغ لا سيغمونطاسيون سبيرال هذا هو اللي كيهمنا، هذا مهم. عند هاد لي بوليكيت او مومون دو ديفلوبمون امبريونير تتكون لا سيغمونطاسيون سبيرال. شنو هي لا سيغمونطاسيون سبيرال؟ لا سيغمونطاسيون سبيرال هي ان فلو تكون عندنا خليه كتنقسم هاد الخليه لجوج ديال الخلايا، من بعد 4 ديال الخلايا، من بعد 8 ديال الخلايا، من بعد 16 خليه. ولكن ملي كتنقسم هاد الخلايا، الخليه اللي انقسمت كتدخل لداخل. اذا هذاك هو سبيرال. لا ديفيزيون كدار اون سبيرال، ماشي من برا لداخل ولا من الداخل لبرا، انما كدار اون سبيرال. سي ان ديفلوبمون اون سبيرال. عقلوا عليه لا سيغمونطاسيون امبريونيك اون سبيرال. وهاد لا سيغمونطاسيون اون سبيرال هي اللي كتعطينا لو تروكوفور، هي اللي كتعطينا لا لارف. اذا هذه هي لا لارف تروكوفور اللي هضرنا عليها في الاول. اذا لا لارف تروكوفور، هاد لا لارف تروكوفور كما كنشوفوا عندها لانيس وعندها لا بوش، الماوث، لانتيستان، المعده، ليستوما. بطبيعة الحال كاين لابيكال اورغان، دي زورغان ابيكال. اذا هنا كتبان القطبيه باش يتشكلوا دي زورغان ابيكال، وكيتشكلوا دي زورغان بازال ايتترا، كتشكل الميزوديرم. اذا هذا عن طريق لا سيغمونطاسيون سبيرال. الوغ بالنسبه للارف تروكوفور هذه مهمه الى نفهموها دابا، لان اللي ما فهمناش دابا راه ما غاديش نفهموها في داكشي اللي جاي. لا لارف تروكوفور، لا لارف تروكوفور سيتي لارف ميكروسكوبيك ناجوز بمعنى كتكون في الماء، بلانكتونيك. اذا قبيله قلنا بان بيلاجيك هي كتكون في التحت كتمشى فوق الصخور، هذه بلانكتونيك. شنو هي بلانكتونيك؟ بلانكتونيك هي كتكون فوق الماء، كتكون في السطح، بلانكتونيك. بيلاجيك هي كتعوم، بلانكتونيك كتكون في السطح، كتكون الفوق ديال الماء، تطفو، بلانكتونيك. كي ديغيف دو لا غاستريلا. اذا هذه ملي كتوقع لا غاستريلاسيون كتنتج لينا ما يسمى بلا لارف تروكوفور.
هاد لا لارف تروكوفور كاين سي سو كاركتيرستيك ديال بليزيور اسبيس، عقلوا عليها. لا لارف تروكوفور كاينه هنا عند لي بوليكيت. لي بوليكيت عندهم لا لارف تروكوفور en forme d'autopie non segmentée. Elle présente une symétrie bilatérale. عندها la symétrie bilatérale se nourrissent de petits proies كتاكل الفرائس الصغار. alors لا لارف تروكوفور ها هي، هذه هي لا لارف تروكوفور. إذا لا لارف تروكوفور عندها لي سيل كتحرك بهم، عندها واحد لابارتي في الوسط حتى هي فيها لي سيل لا بوش، عندها لي بروتونيفريدي، يقدر يكون بروتونيفريدي ولا ما يكونش. اذا بروتونيفريدي، اذا لي نيفريدي هو الجهاز الاخراجي باش كتخرج البول وما الى ذلك. كاين لي ستوما المعده ولو تيب ديجيستيف لا بوش لانوس لي ستوما. هذه هي لا لارف تروكوفور. اذا اول حاجه خصنا نعرفو هي بلانكتونيك. بلانكتونيك بمعنى كتسبح تكون فوق الماء، تطفو فوق الماء، هي بلانكتونيك. وملي من بعد ابارتيغ دو ديفلوبمون انديريكت هاد لا لارف هادي غادي تعطي واحد لورغانيزم اللي كيشبه ملي غادي يكبر في لادولت غيشبه لهذا. هذيك لا لارف تروكوفور ملي غادي تنمو غتعطينا هذا. اذا كما كنشوفوا لا علاقه ما بين في الشكل ديال لا لارف تروكوفور و هاد الحيوان. اذا هذا الحيوان هذا بالغ، ولكن هذا الحيوان راه كان في الاصل لارف تروكوفور. اذا في الاصل كان عباره عن لارف تروكوفور، لكن كما كيبان هنا كنقولوا ديفلوبمون انديريكت. الوغ هادو لا في لاتيرال ديال لا لارف تروكوفور و لا في فونترال ديال لا لارف تروكوفور اللي خصنا نعرفو. هادو هو اللي خصنا اللي كيهمنا. سي اون لارف ميكروسكوبيك ناجوس بلانكتونيك كي ديريف دو لا غاستريلا، كدار هي كتجي من بعد لا غاستريلا، ومن بعد كتنمو هاد لا لارف هادي وكتعطي دي ميتامير. دا لا لارف كتنمو وكتعطي دي ميتامير، ومن بعد هاد لا لارف راه كاع الاغلبيه اللي تيكونوا ميتاميريزي راه كتكون عندهم هاد لا لارف تروكوفور. الوغ هذا بالنسبه لي بوليكيت. باقي لينا لي زوليغوكيت و لي زاكيت. الوغ بالنسبه لي زوليغوكيت و لاكيت، لي زاكيت داخلين في لي تريبل بلاستيك، نشوفوهم في الفيديو اللي ماجي. شكرا على المتابعه.